السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، رمضان مبارك كريم. اليوم غنخدمو واحد التمرين في موديل ديال لوبتيك. غنركزو على ديوبتر سفيريك وغنخدمو هاد التمرين هذا وكنتمنى تفهموه. Soit un dioptre sphérique au sommet S de centre C de rayon de courbure LC ناقص 6 cm. Ce dioptre sépare deux milieux d'indice N 4 et 1'. 1. La lumière traverse d'abord le milieu d'indice M et se propage de gauche à droite. عندنا السؤال الأول. Rappelez la définition d'un dioptre. أولا عندنا la définition d'un dioptre. Là donc un dioptre. شنو هو un dioptre? C'est une surface optique qui sépare deux milieux transparents d'indices différents. يعني شنو هو الديوبتر؟ الديوبتر هو واحد surface optique كتفرق ما بين دو ميليو ترونسبارون عندهم لي زانديس ديفيرون. مثلا نقدروا نلقاو وحده عنده انديس ان تيكال 4/3، واحد اخر تيكال 1. يعني كيكون عندهم لي زانديس ديفيرون، كيكونوا دو ميليو ديفيرون، مثلا لو لير بحال هكاك. غنمشيو دابا la deuxième question de A. عندنا ce dioptre est-il concave ou convexe? Justifie la réponse. يعني كيفاش نعرفوا بلي الديوبتر واش هو concave اولا convexe؟ فاش غترجعوا للمعطيات غتلقاو بلي لو رايون دو كوربور كيساوي قيمه سالبه، يعني عدد سالب. يعني الا كان اس سي كيساوي عدد سالب كنقولوا بلي راه الديوبتر كيكون كونكاف. يعني الا عندنا اس سي صغر من زيرو كيكون ديوبتر كونكاف، ولا عندنا اس سي كبر من زيرو كيكون ديوبتر كونفكس. وهنا في الحالة ديالنا عندنا اس سي كتساوي شحال؟ كتساوي شوفو المعطيات، كتساوي موان دو سنتيمتر. يعني هذا عندنا ديوبتر كونكاف. دابا غنمشيو ل 2 B. Indiquer en justifiant la réponse la nature de ce dioptre. يعني كيفاش يمكن لينا نعرفوا la nature ديال هاد لو dioptre؟ اذا كيفاش يمكن لينا نعرفوا لا ناتور ديال لو ديوبتر؟ سهله. كنشوفوا لو رايون دو كوربور اس سي وكنشوفوا ام بريم موان ان. واش هاد اس سي و ام بريم موان ان واش عندهم لو ميم سيني؟ الا كان عندهم ميم سيني كيكون ديوبتر كونفيرجون. الا كان عندهم دي سيني ديفيرون كيكون ديوبتر ديفيرجون. يعني غنشوفوا المثال اللي عندنا في ليكزارسيس. عندنا لو رايون دو كوربور اس سي est égal à moins 2 cm، وعندنا m prime moins n est égal à واحد. نشوفوا ليكزارسيس واحد قيس 4/3، يعني غتخرج لنا ناقص 1/3. يعني دابا عندنا اس سي و m prime moins n عندهم ميم سيني، يعني c'est un dioptre convergent. إذا على بركة الله نمشيو للسؤال الثالث. Écrire la relation du conjugaison avec l'origine au sommet de ce dioptre pour le couple de pans conjugués A'. إذا غنشوفو دابا la relation du conjugaison كيفاش كتكتب. عندنا لا relation ديال conjugaison ديال بوين A A' كتكتب بحال هكا. M' elle a SA' moins N elle a SA est égal à M' moins N elle a SC. ولا كنكتبوها ou bien N elle a SA moins M' elle a SA' est égal à M' est égal à 1 moins M' elle a SC.
نطلبوا منا لا relation de conjugaison ديال لي بون conjugués A و A prime هي هادي. إما كنكتبوا الأولى ولا الثانية بحال بدلنا لا سبقنا ان بريم على اس ا بريم موان ان على اس ا كنديروا ان بريم ناقص ان على اس سي، ولا سبقنا ان على اس ا ناقص ان بريم على اس ا بريم كنسبقوا ان ناقص ان بريم. هذه هي لا relation de conjugaison. سهلة للحفظ. إذا نمشيو للسؤال الرابع. عندنا 4A. Déterminer par rapport à S la position du foyer objet F et image F' du dioptre sphérique en fonction de SC, N et M'. يعني غنشوفوا la position ديال le foyer objet F ou le foyer image F' بلا fonction ديال le rayon de courbure et ou les indices N et M'. إذا خصنا نلقاو لي بوزيسيون ديال لو فوايي اوبجي اف اي لو فوايي ايماج اف بريم. اولا نبداو بلو فوايي اوبجي اف. لو فوايي اوبجي اف اللي هو يعني اس اف. اف ايتيكال اس اف. عندنا باش نعرفو لو فوايي اوبجي، الا كان هادو خصكم تعقلوا عليهم، الا كان لوبجي كيساوي لو فوايي اوبجي يعني ليماج كتكون في لانفيني. وعندنا باش نرجعوا للعلاقه الاولى ديال الكونجيغيزون اللي درنا اللي هي ان بريم على اس ا بريم موان ان على اس ا ايتيغال ان بريم موان ان على اس سي. هي العلاقه اللي درنا في الاول. وعندنا ا كتساوي اف و ا بريم كتساوي لانفيني، يعني عندنا ا هنا غتساوي لنا لانفيني يعني غتخرج لنا هنا زيرو، وهنا ا كتساوي اف يعني غتبقى لنا موان ان على اس اف كتساوي ان بريم موان زي على اس سي. يعني اس اف غتساوي موان ان في اس سي على ان بريم موان زي. هذه هي اس اف. ودابا باش نلقاو لو فوايي ايماج اف بريم. لو فوايي ايماج اف بريم اللي هي اس اف بريم. باش نلقاو لو فوايي ايماج اس اف بريم يعني غيكون عندنا سي، هادو خصكم تعقلوا عليهم. سي l'objet est égal à l'infini عندنا l'image A' est égal à F'. يعني l'image كتساوي فوايي image. وكنرجعو عاوتاني للعلاقة ديال الكونجيغيزون ان بريم على اس ا بريم موان ان على اس ا est égal à ان بريم موان ان على اس سي. وهنا عندنا ا كتمشي للانفيني يعني هذا يمشي لزيرو، و ا بريم كتساوي اف بريم يعني ان بريم على اس اف بريم كتساوي ان بريم موان ان على اس سي. يعني اس اف بريم غتساوي لينا اس سي فوا ان بريم على ان بريم موان زد. هذه هي اس اف بريم. ولقينا اس اف يعني وعندنا اس اف بريم كتساوي اف بريم و اس اف كتساوي اف. إذا دابا عندنا 4B. En déduire les valeurs de sa distance focale objet F et sa distance focale image F'. يعني la distance focale objet F هي SF و la distance focale image F' هي SF'، وغنحسبوهم وغنديرو l'application numérique. اذا عندنا لا ديستونس فوكال لا ديستونس فوكال اوبجي اف هي اس اف، ومن بعد ما نديرو لابليكاسيون نيميريك كتخرج لينا تيغال ا موان 8 سنتيمتر. وعندنا لا ديستونس فوكال ايماج اف بريم تيغال ا اس اف بريم، ومن بعد لابليكاسيون نيميريك كتخرج لينا تيغال بلو 6 سنتيمتر. إذا دابا غنمشيو 4C. Préciser en justifiant la réponse la nature du foyer F et F'. يعني غنشوفو la nature ديال les foyers F F' avec une justification. يعني
يعني كيفاش يمكن لينا نعرفوا لا ناتور ديال لو فوايي اوبجي و لو فوايي ايماج. عندنا بزاف ديال الطرق، من بينها الا كنتو عقلتو في الاول كنا شفنا لا ناتور ديال لو ديوبتر سفيريك ولقينا بلي راه كونفيرجون، وهادشي كيعني بلي راه الا كان عندنا لو ديوبتر سفيريك كونفيرجون كتكون عندنا اف و اف بريم كيكونوا غيال. وعندنا طريقة أخرى، عندنا لو فوايي اوبجي، عندنا هو كاين افون لا فاز دونطري، يعني كيساوي قيمة سالبة، يعني كاين افون لا فاز دونطري او ديوبتر سفيريك، كاين في لو ميليو دانسيدونس، يعني عندنا اس اف عندنا صغر من زيرو حيت كاين في افون لا فاز دونطري، يعني كيكون فوايي اوبجي غيال. وقت ما كان عندنا فوايي اوبجي عنده قيمة سالبة صغر من صفر كيكونوا فوايي اوبجي غيال. وعندنا ليماج اس اف بريم لو فاي اوبجي ايماج عندنا كبر من صفر، يعني فوايي اوبجي فوايي ايماج غيال، حيت كاينه من بعد لا فاز ديال لونطري، حيت ليماج كتكون من بعد لا فاز في لو ديوبتر، يعني عنده قيمه موجبه، يعني كيكون فوايي ايماج غيال. ديما هادي عقلوا عليها فاش كتكون عندنا قيمه سالبه عند لوبجي كيكون غيال، ولا كانت قيمه موجبه عند لوبجي كيكون فيرتوال. وعند ليماج الا كانت عندنا قيمه موجبه كتكون ايماج ريال، وكانت عندنا قيمه سالبه عند ليماج كتكون ايماج فيرتوال. نمشيو للربعة دي. Calculer la vergence V du dioptre. Le résultat de la question de B est-il vérifié? Du B est indiqué en justifiant la réponse la nature de ce dioptre. يعني غنجاوبو على la vergence وغنشوفو واش la question de B واش vérifié. اذا باش نحسبوا لا فيرجونس عندنا لا ريلاسيون اللي هي v est égal à 1 prime sur f prime او لا moins 1 على f. اما يمكن نديرو هاد لا ريلاسيون ولا نديرو لا ريلاسيون اخرى اللي كنجبدوها من لو ديوبتر سفيريك، من لا ريلاسيون دو كونجوغيزون اللي هي v est égal à 1 prime moins 1 على sc. على حسب المعطيات اللي عندنا في التمرين حنا غنخدمو غير بهادي، اللي حيت عندنا ام بريم وعندنا اف بريم اللي هي اس اف بريم، وبالتالي غنديرو لابليكاسيون نوميريك ضروري لقينا بلي اس اف بريم تيكالا 6 سنتيمتر. دونك فاش غنحسبو لا فيرجونس اللي هي عندنا ام بريم شحال كتساوي ام بريم كتساوي واحد، يعني عندنا ام بريم كتساوي واحد على اس اف بريم اللي هي اف بريم على اللي هي 6 سنتيمتر، ولكن هنا ضروري خصنا نحولو من سنتيمتر للمتر، يعني كنضربو في 10 أس ناقص جوج، يعني هنا غنديرو كتساوي 6 في 10 أس ناقص جوج متر. يعني هنا عندنا ام بريم على اف بريم، يعني في كتساوي واحد على 6 في 10 أس ناقص جوج، اللي كتعطينا تقريبا 16.6 ديوبتري. هذه هي لافيرجونس. بالتالي كاين واحد الملاحظة أخرى، إلا كانت عندنا لا فيرجونس كبر من صفر يعني كيكون ديوبتر كونفيرجون، ولا كانت لا فيرجونس صغر من صفر كيكون عندنا ديوبتر ديفيرجون. وهنا عندنا في كتساوي 16.6 ديوبتر، يعني عندنا الحالة الأولى ديال في كبر من صفر، يعني عندنا ديوبتر كونفيرجون، واللي كيمشي مع السؤال الاول، السؤال جوج بي اللي كانوا قالوا لنا باللي واش هو فيريفي. دونك هاد السؤال هذا فيريفي حيت عندنا في كبر من صفر ديوبتر كونفيرجون، لقينا باللي ديوبتر كونفيرجون في لا كيسيون دو بي، دونك لا كيسيون دو بي est vérifiée. غنتقلو دابا للكيستيون الخامسة.
Un objet réel AB est placé sur l'axe optique à 5 cm par rapport au sommet S du dioptre. عندنا السؤال A. Dans quel milieu se trouve l'objet AB? Justifié. يعني عندنا واحد l'objet réel اللي هو AB كاين في l'axe optique à 5 cm par rapport au sommet S d'un dioptre. وهنا objet réel. وقلنا ديك الساعات بلي إلا كان objet réel يعني غتكون القيمة ديالو سالبة، ولا كان اوبجي فيرتوال غتكون القيمة موجبة. وبما انه اوبجي ريال والقيمة ديالو سالبة يعني غيكون في ميليو دانسيدونس. نجاوب على هذا السؤال هذا. عندنا السؤال الخامس كيقول un objet réel AB est placé sur l'axe optique à 5 cm par rapport au sommet S du dioptre. Ou la question, dans quel milieu se trouve l'objet AB? اولا عندنا في لا كيستيون دو فاش شفنا واش لو ديوبتر واش كونكاف ولا كونفكس، خرجينا بلي لو ديوبتر كونكاف، يعني كونكاف غيكون بحال هكا، كون كان خرجينا كونفكس كان غيكون بحال هكا. دونك غيكون بحال هكا، وهنا غيكون لو سومي، وهنا غيكون لو سونتر. عندنا موان دو سنتيمتر في المعطيات، كنا واحد موان دو سنتيمتر، وكنعرفو بلي ديما المنحى كيكون من اليسار الى اليمين. وعندنا هنا بلي اوبجي ريال، كيفاش كان اش قلنا على لوبجي ريال؟ بلي ديما الا كان اوبجي ريال كتكون القيمه ديالو سالبه، ولا كان اوبجي فيرتوال كتكون القيمه ديالو موجبه. يعني القيمه ديالو سالبه يعني 5 سنتيمتر غتولي موان 5 سنتيمتر، يعني غيكون هنا تقريبا، غيكون هنا، غيكون اوبجي هنا، يكون ا بي هنا مثلا. وبالتالي فاش من ميليو كاين هاد لوبجي هذا؟ كاين في لو ميليو دانسيدونس. هنا ميليو دانسيدونس، هنا ميليو دو ريفراكسيون، يعني كاين هنا في لو ميليو دانسيدونس ولا في لو ميليو دونتري. يعني l'objet AB se trouve dans le milieu d'incidence ou là le milieu d'entrée. Le milieu d'entrée. Ou là نقدر نقولوا كاع avant la face d'entrée au dioptre sphérique. Avant la face d'entrée au dioptre sphérique. Avec un indice. L'indice اللي كيكون اللي هو في الميليو دانسيدونس عندنا لانديس n وهنا ان بريم، وعندنا في المعطيات بلي افيك لانديس n est égal 4/3. غنمشيو لخمسة ب. Calculer la position SA' de son image par le dioptre. Cette image est-elle réelle ou virtuelle? Justifie la réponse. يعني غنحسبوا la position SA' وغنشوفوا واش هي réelle ولا virtuelle مع la justification. كيفاش غنجبدو اس ا بريم؟ ساهله، غنرجعو لا ريلاسيون ديال كونجيغاسيون دي بوين ا بريم و ا اللي درنا في الاول، اللي هي ان بريم على اس ا بريم موان ان على اس ا كتساوي ان بريم ناقص ان على اس سي. وحنا كنقلبو هنا على اس ا بريم، يعني غنديرو داكشي ببساطه باش كلشي يفهم. ان بريم على اس ا بريم كتساوي ان بريم ناقص ان على سي، وغنديو هادي لهنا وغتولي بلوس ان على اس ا، وغنوحدو المقام هنا. ان على اس ا بريم كتساوي سي سيف اس في اس ا على ان بريم ناقص ان في اس ا زائد اس سي في ان. ومن بعد غنديرو اس ا بريم كتساوي اس سي في اس ا في ان بريم على ان بريم ناقص ان في اس ا زائد اس سي في ان. يعني ضربنا هذا ضربنا في ان وقسمنا على هذا، علاقة ثلاثية. في الاخر غتخرج لينا اس ا بريم كتساوي اس سي في اس ا في ان بريم على ان بريم ناقص ان في اس ا زائد اس سي في ان. هذه هي العلاقة باش غنخرجو لا بوزيسيون دو ليماج اس ا بريم. هنا اس ا بريم، نو
هي هذيك اس ا بريم كتساوي اس سي في اس ا في ام بريم على ام بريم ناقص ام في اس ا زائد اس سي في ان. اذا نكملو دابا نقول لينا واش هاد ليماج هادي ريال ولا فيرتويال. اش كنا قلنا على ليماج؟ كنا قلنا على ليماج بلي الا كانت كبر من صفر يعني راها ايماج ريال، وإلا كانت صغر من صفر يعني ايماج فيرتويال. العكس ديال ليماج، العكس ديال لوبجي زعما، العكس ديال لوبجي. يعني ليماج الا كانت سالبة يعني راها ايماج فيرتويال. وهنا فاش غنديرو التطبيق لهاد هادي غتخرج لينا كتساوي موان 5 سنتيمتر. يعني اس ا بريم كتساوي موان 5 سنتيمتر، يعني صغر من صفر يعني اس ا بريم يعني غتكون ايماج فيرتويال. من بعد عندنا 5C donner l'expression puis calculer le grandissement transversal du dioptre. يعني غنعطيو l'expression ومن بعد غنحسبو le grandissement transversal ديال هاد الديوبتر. اذا باش نحسبو لو غرونديسمون ترانسفيرسال ديال الديوبتر سفيريك عندنا العلاقة التالية كتساوي ا بريم بي بريم على ا بي ولا كتساوي ام اس ا بريم على ام بريم في اس ا. هي هادي على حسب المعطيات. الا كانت عندنا ا بريم بي بريم على ا بي يعني ليماج على لوبجي مزيان. ما كانش عندنا كنشوف المعطيات كيكون عندنا لانديس وكتكون عندنا اس ا بريم و ام بريم اس ا بريم. يعني هكذا غنحسبو. حنا عندنا ان وعندنا ام بريم وعندنا اس ا بريم وعندنا اس ا فايتنا حسبناهم. يعني فاش غنديرو لابليكاسيون نيميريك غتخرج لينا لو غرونديسمون ترانسفيرسال كيساوي 8 على 3 كتساوي تقريبا 2.66. D'abord, 5D. Déduire sans faire de calcul le sens de l'image A'B' et sa taille par rapport à l'objet AB. يعني غنعرفو le sens ديال l'image A'B' بلا ما نديرو الكالكول. دابا خصنا نعرفو لو سونس ديال ليماج ا بريم بي بريم بلا ما نديرو الكالكول. يعني لو سونس ديال ليماج ا بريم بي بريم بارابور على لوبجي ا بي بلا ما نحسبو الكالكول. كيفاش غنعرفو؟ غنشوفو لو غرونديسمون ترانسفيرسال. شحال عطانا لو غرونديسمون ترانسفيرسال؟ عطانا 2.66 تقريبا، عطانا 2.66. يعني غرونديسمون ترانسفيرسال كبر من صفر يعني ليماج غتكون دغوات. فاش كيكون عندنا غرونديسمون ترانسفيرسال كبر من صفر كتكون ايماج دغوات بارابور على لوبجي. وفاش هادي نزيدوها فاش كيكون غرونديسمون ترانسفيرسال صغر من صفر كتكون ايماج رونفيرسي، رونفيرسي بارابور على لوبجي. وعندنا واحد الاضافه اخرى. الا كان عندنا غرونديسمون ترانسفيرسال القيمه المطلقه ديال الغرونديسمون ترانسفيرسال كبر من واحد كتكون ليماج كتكون بلو غون كو لوبجي. ولا كان غرونديسمون ترانسفيرسال القيمه المطلقه صغر من واحد كتكون ايماج بلو بتي كو لوبجي كو لوبجي. هكذا. Question 5E. Soit AB est égal 1 cm, calculer la taille A'B' de l'image. يعني عطاونا هنا AB وغنحسبو A'B' بديك لا ريلاسيون اللي هضرنا دابا. عطاونا ا بي كتساوي 1 سنتيمتر. دابا غنحسبو لا طاي ديال ليماج ا بريم بي بريم. كنا قلنا بلي غرونديسمون ترانسفيرسال كيساوي ا بريم بي بريم على ا بي، وبالتالي عطاونا ا بي اللي هي 1 سنتيمتر ولقينا بلي غرونديسمون ترانسفيرسال كيساوي 2.66 يعني ا بريم بي بريم كيساوي ا بي فوا غرونديسمون ترانسفيرسال يعني كتساوي 1 مضروبة في 2.66 يعني كتساوي 2.66 سنتيمتر. سؤال
رقم 6 وآخر سؤال. à l'échelle 1 centimètre est égal à 1 centimètre placé sur un même axe optique le dioptre sphérique ses foyers F et F' ainsi que l'objet AB tracer l'image A' B'. يعني هادشي كامل اللي درنا في هاد ليزيكزيرسيس داكشي اللي حسبنا غنديرو دابا غنرسمو. دابا جا السؤال رقم 6 اللي غنرسمو فيه لا كونستركسيون جيومتريك ديال ليماج. عندنا هنا المعطيات اللي جبناهم من التمرين، يعني ديما اي تمرين كتستثمر المعطيات ديالو وفي الاخر كتحتاجهم باش دير لا كونستركسيون جيومتريك ديال ليماج. نبداو. عندنا لقينا بلي الديوبتر، هاد الديوبتر سفيريك اللي هو كونكاف، يعني كونكاف غيكون بحال هكا، غيكون على لو سومي، وعندنا اس سي كتساوي موان 2 سنتيمتر، يعني تقريبا غتكون 1 سنتيمتر 2 سنتيمتر، واخا ما درتش مسطره سمحوا لي. وهنا كنعرفوا ديما بلي المنحى كيكون من اليسار لليمين، يعني تكون هنا موان 2 سنتيمتر تقريبا، هنا موان 2 سنتيمتر. ودابا غنرسمو لي فوايي. عندنا لو فوايي اوبجي اس اف كيساوي ناقص 8 سنتيمتر، ها هو فوايي اوبجي كيساوي ناقص 8 سنتيمتر، يعني يكون هنا 4 8، غيكون تقريبا هنا 8، غيكون هنا لو فوايي اوبجي. وعندنا هنا اس اف بريم لو فوايي ايماج 6 سنتيمتر، يعني يكون تقريبا من الجهة الأخرى، واحد جوج هنا تقريبا هنا قلنا اف بريم. غنرسمو دابا لوبجي والإيماج، يعني عندنا اس ا كتساوي ناقص 5 سنتيمتر، يعني غتكون هنا، تكون تقريبا هنا، تكون هنا ا اس ا. وعندنا اس ا بريم ناقص 10 سنتيمتر، غتكون تقريبا هنا، تكون تقريبا هنا ا بريم. وعندنا ا بي كتساوي 1 سنتيمتر، يعني تكون هكا 1 سنتيمتر. وعندنا ا بريم بي بريم غتكون جوج، عندنا 2.66 سنتيمتر. وهنا لقيناها بلي راه ايماج دوات و بلي غران دو فوا، جوج المرات ونص تقريبا، تكون 2.66 بحال هكا. دابا اش غنديرو؟ غنرسمو لي غايون. واحد الغايون كيكون غادي جاي هكا نيشان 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 نيشان، وكيدوز من لو فوايي ايماج، كيكون نازل بحال هكا. وواحد كيدوز من لو سونتر بحال هكا، واخا سمحولي مانيش مسطرة، اوب، يتلاقاو هنا، يخرج لينا، يتلاقاو هنا، غير انا ما عنديش مسطرة، يخرج لينا كيتلاقاو هكا، غيتلاقاو لينا هنا. وبالتالي وهنا كنديرو هذا هو ميليو دانسيدونس ان، ميليو دو ريفراكسيون ان بريم، وهذه هي ليماج ا بريم بي بريم. وهذه ليماج، وهذه لوبجي زعما لوبجي ا بي. وبالتالي كدا غتكون لا كونستركسيون جيومتريك ماشي شي حاجه اللي صعيبه، شي حاجه ساهله. كتشوف كتستثمر دوك المعطيات اللي عندك في التمرين وكتقاد لا كونستركسيون ديالك. وبالتوفيق. دابا سالينا من هاد التمرين ديال ديوبتر سفيريك، كنتمنى تفهموا. واللي ما فهمش شي حاجه يديرها في كومونتير، ولا كان عندي شي خطا ولا شي حاجه وبغى شي واحد يصحو في كومونتير مرحبا. وهذا ما كان. وكنتمنى تشاركوا الفيديو مع اصحابكم، لا عجبكم لا ما عجبكمش ما تشاركوش. وشكرا.